السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في اللوسون 17 على فورماسيون باز دوني اس كيو ال. بون اللوسون هذا راح نحكوا فيه على دو كومبوزون تاع لا روكيت سيليكت اللي هما الجروب باي والاوردر باي. واش يعني لي دو هادوما؟ جروب باي سي نجروبيو لو ريزولتا تاعنا بارابور لا فالور اللي رانا حابينها، و اوردر باي هو نكلاسيو لي ريزولتا تاعنا نديرو كلاسيفيكاسيون كيما رانا حابين. نشوفوا السنتاكس ونفهموا اكثر ان شاء الله. بون عندنا سيليكت نسيليكسيونو واش حابينها فروم لا طابل اللي حابينها، نورمالمون فهمتوهم هذوما. عندنا لا كونديسيون هنايا. ابري نديرو جروب باي لو نون تاع لا كولون اللي حابين نجروبيو بها، ونقدروا نديرو اوردر باي لو نون تاع لا كولون، والاتريبيو هنايا دوردر يقدر يكون اسوندون ولا ديسوندون، معناتها تصاعدي ولا تنازلي. بون هذا هو السنتاكس تاعها، من نروحو براتيكمون باش نفهمو خير ان شاء الله. دونك نعاود ليكزامبل تاعنا بيان سور نديرو عندنا. بون قبلها راح نقول لكم بلي يعني باش نجروبي لازم يكونوا عندي كيما نقولوا شويه باغ اكزومبل في البيلوت يكونوا شويه دي فالور متشابهين ولا يكونوا كيف باغ اكزومبل في لافيل ولا عليها. واش درت انا؟ راني انسيريت هنا باش نربح شويه وقت معاكم برك. راني انسيريت شويه دي فالور في البيلوت وعطيتهم الجي وبليده باش يكون عندنا ان نمبر نقدروا نجروبيو به. دونك كي نروح الاس كيو ال تاعي نكتب باغ اكزومبل سيليكت اول فروم بيلوت واش يخرج لي؟ اوكي ها خرجوا لي بيلوت اللي عندي دي هنايا. عندي الجي مي تتعاود هنا عندي واحد اخر الجي. دونك عندي دي بيلوت من لي مام ولايه. هنا باش تبان لنا خدمه الجروب باي خيره. دونك واش ندير كي نحب جروب باي؟ واش معناها باغ اكزومبل نقول له اعطيني الكاونت تاع لي نيميرو بيلوت، اعطيني شحال من بيلوت واعطيني لا ولايه تاع لا فيل تاعو، مي جروبيهم لي بلا فيل. واش معناها عاطيني شحال من بيلوت من الجي، شحال من بيلوت من بليده، شحال من واحد من او. فهمنا كيف خدمه تاع جروب باي؟ كيف نديرو لا روكيت هذيا؟ نديروها سيليكت سيليكت لو كاونت باغ اكزومبل كاونت تاع النيميرو بيلوت. داكور اوكي نزيد فيرغول فيل كيف فروم بيلوت. داكور بون ما عندي حتى كونديسيون. هنا ندير الجروب باي تاعي، ندير جروب باي واش حاب نجروبيهم بلا فيل باغ اكزومبل. دونك واش راح يدير؟ راح يافيشي لي لو كاونت هنايا على حساب لا فيل. ندير اونتري ونشوف اوكي واش افيشا لي. حط لي لا فيل الجي فيها 3 لي بيلوت و باغ اكزومبل بليده فيها 4 لي بيلوت. فهمنا واش هي الخدمه تاع جروب باي؟ هذه هي الخدمه تاع جروب باي. واش خاصنا نزيدو حاجه فيها؟ اوكي نزيدو حاجه سيليكت نعاودو نكتبوها. بون اوكي سيليكت لو كاونت هذا. اوكي جروب باي فيل. مي نزيد حاجه يا اخي، حنا نعرفوا بلي كي نجيو نديرو كونديسيون نديرو وار صح، مي كي تكون داخل الجروب باي ما كاينش حاجه يسموها وار. باش دير لا كونديسيون لازم لك هافين، تخدم بهافين. واش دير هافين؟ هي نفسها الوار مي تكون داخل الجروب باي. كي نخدمو بالجروب باي نديرو الهافين. باغ اكزومبل كيما هنا نقولو افيشي لي هاد لو كاونت هذا تاع لي فيل، مي نديرو كونديسيون نقولو كي يكون باغ اكزومبل هاد لو كاونت نديرو نقولو هاد لو كاونت تاع لو نيميرو بيلوت يكون باغ اكزومبل سوبيريور ا 2. دونك واش راح يافيشي لي غير الجي وبليده. نقولو سوبيريور ا 2 و نيكزيكوتي. اوكي واش افيشي لي الجي وبليده باسكو هما لي سوبيريور الكاونت تاعهم سوبيريور ا 2. دونك فهمنا نورمال خدمه تاع جروب باي. نروحو اللي بعدها هي الاوردر باي. خلينا نعاودو نكتبو السيليكت تاعنا نديرو جروب باي تاعنا. اوكي جروب باي معناتها راح يافيشي لي هادو لهنا، ما درتلوش كونديسيون هافين سي بون ليسونسيال فهمتو واش تعني هافين. اوردر باي نقولو اوردر باي معناتها رتبهم لي على حساب باغ اكزومبل على حساب الكاونت هذا كاونت تاع نيميرو بيلوت. داكور
راح يرتبهم لي على حسب نيميرو دو بيلوت في الاوردر باي. بعد لا كولوني اللي حاب يرتبها لي واش ندير حاجه اسمها اسوندون، نكتبها له هكذا، ولا ديسوندون معناتها من الصغير للكبير ولا من الكبير للصغير، التصاعدي ولا التنازلي. خلينا نديرها ديسوندون باش يبدا من الفوق ويهبط. نيكزيكوتي اوكي. واش افيشالي لو ميم ريزولتا هنا، مي واش دار لي الترتيب تاعو، بدا لي باللي عندها اكثر 4 3 فهمنا. هذه هي برك الخدمه تاع جروب باي والاوردر باي. بون هذا ما كان نورمالمون كملنا معهم. جوست قلت لكم كي تحلوا دي زيكزو واحد اخرين بالك تلقاو دي زيكزامبل ولا دي زيكزارسيس معقدين شويه، ماشي مشكل، اي صعوبه ولا ماشي مشكل ولا قولوا لنا في ديسكور ونريزودروه ان شاء الله، ماشي مشكل. دونك كملنا مع الفيديو هذه، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.